اسمعي كلام اختك نشوى وهاتي حبة السجق اللي موجودين عندك واضربيهم واعملي عزومة تكفي اسرتك كلها وادعي لي دعوة حلوة ولك بالمثل. يلا مع بعض نبدأ بسرعة وصفتنا النهاردة ونقول بسم الله. كان معايا زي ما انتم شايفين كده اقل من نص كيلو سجق. عملتي ايه يا نشوى؟ ضفته في الكبة بتاعتي وعليهم فلفلتين سبايسي كده حلوين وضربتهم ضربة حلوة لحد لما اتفرموا معايا وبقوا بالشكل ده، ولا ضفت بهارات ولا اي حاجة. عارفين ليه؟ لان السجق اصلا مبهر ومليان بهارات فما نضيعش الطعم اللي فيه. جبت كمان نص كوبايه من الحليب، ضفت عليها معلقه كبيره من الدقيق وشويه توابل منهم فلفل اسود وكركم، وكمان معلقتين كبار زيت ومعلقه كبيره من الزبده او السمنه اللي موجود عندك. ضفت عليهم بضايه، والبضايه هنا يا جماعه مش اجباري، يعني لو ما عندكيش ما تضيفيش. ضفت شويه ملح وهاتك يا ضرب ضرب ضرب، اضربي جامد جامد قوي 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 كده لحد لما القوام يبقى ايه، يبقى جوسي كده ويبقى ناعم معاكي ومش عايزه فيه اي تكتلات خالص. كده الخطوه دي خلصت، نروح على اللي بعدها. جبت صينيه تكون حلوه عندك، مش شرط تكون تيفال، اي صينيه موجوده عندك. اعملي لها طبقه من الزبده الاول، وعندي لفه جلاش يا عيني عليها قاعده في الفريزر بقالها شهر. تعمليها ايه يا نشوى؟ تعملي فيها اختراع جديد. طيب الجلاش اللي معانا دوت هنعمل فيه ايه؟ بعد ما بتفتحي لفه الجلاش الحلوه ديت بتجيبي بقى ايه، تقسميها نصين. بعد ما بتقسميها نصين بتضيفي طبقتين طبقتين. طيب بين كل طبقتين هتعملي الخليط اللي احنا عملناه، بس عايزاكي تضيفي خليط كتير بحيث ان هي تبقى مورقه معانا في الاخر. عايزه اقول لكم يا جماعه انا اول مره اجرب الاختراع ده، الحقيقه هي جت فكره كده في دماغي وقلت اما اجربها واشوف النتيجه ايه. هتشوفوا النتيجه معايا في اخر الفيديو وهتتصدموا زي ما انا اتصدمت بالظبط. بعد ما بعمل ايه، طبقتين طبقتين، اخر طبقه معايا ما بضيفلهاش حاجه خالص. هتجيبي الحشوه بتاعتك الحلوه اللي هي السجق اللي مضروب بقى مع الفلفلايه الحلوه ديت، وتبتدي تنزلي بيه وتفضلي تضغطي عليه وتوزعيه حلو قوي. في الوقت دوت انت تقدري تضيفي اي حاجه انت بتحبيها. يعني مثلا عندك مثلا ممكن نضيف زيتون مخلل، ممكن نضيف شرايح من الطماطم، ممكن نضيف كمان جبنه موتزاريلا زي ما انا عملت. لو عندك ضيفي، ما عندكيش ما تضيفيش. عندك جبنه رومي مبشور مش هتقول لا. كل الحاجات ديت بتخلي طعم حلو قوي قوي لصينيه الجلاش الايه الغريبه اللي احنا بنعملها مع بعض النهارده. بعد طبعا لما بخلص الحشوه واضغط عليها حلو قوي، نفس اللي عملته في الخطوات الاولى بعمله تاني. يعني بضيف طبقتين طبقتين، وبين كل طبقتين بضيف ايه، كميه من الخليط تكون معتبره كده وحلوه قوي علشان خاطر يطلع طري ومورق معايا في نفس الوقت. اخر طبقه معاكي بقى بتعملي فيها ايه، بتروحي كده مهندلاها، بمعنى اصح بتخلي شكلها حلو، تقعدي تتني كده الاطراف لجوه عشان يبقى شكلها في الاخر حلو. طبعا الجلاش متعارف عليه ان احنا بنقطعه قبل ما يدخل الفرن للتسويه، وانت بتقطعيه هنا خلي بالك لو بتستخدمي صينيه تيفال ما تخليش السكينه تنزل لغايه اخر حاجه تتلامس مع الصينيه عشان ما تاثرش في الصينيه، تخليها شكلها مش حلو. بعد ما بنقطع حلو قوي وقطعيه زي اشكال البيتزا كده، بتبتدي بقى ان انت تجيبي باقي الخليط كله وتروحي ضايفاه من فوق الوش وتسقسقي كده وتغرقيها من الخليط اللي احنا عاملينه مع بعض النهارده. في الوقت دوت عندك اختيار من الاتنين، يا اما تكتفي باللي احنا عملناه ده، يا اما تجيبي شويه حبه البركه على سمسم محمص كده وتضيفي من فوق الوش وتعمليها شكلها شكل الفطيره وبتبقى حلوه قوي برضو. في الوقت دوت برضو بنبقى محضرين الفرن ومسخنينه على درجه حراره 200. بتدخل الفرن مدة لا تقل عن 45 دقيقة على الرف الأوسط. والله على الجمال والحلاوة والريحة والطعم، وكانت فين الطريقة دي من زمان. كل اللي هيجرب وصفتنا النهاردة أنا متأكدة إن هي هتعجبه وهيقول لي فين الطريقة دي من زمان. استني بس الوصفة لسه ما خلصتش. بعد كده بعيد على تقطيعها تاني وبغطيها بفوط المطبخ واسيبها تهدى كده وترتاح شوية. والله اللحمة مستوية بنسبة 100%. هتقولوا لي يا نشوى اللحمة هنا لونها فاتح ليه؟ هو ده أصلا السجق تقريبا هو حاطط له ألوان أو حاجة زي كده مخلية لونه فاتح، لكن أنا أكلتها يا جماعة مستوية بنسبة 1000000%. وقت كبير وكافي لتسوية السجق في الفرن، فطبعا ادى الى ان السجق بتاعنا استوى والجلاش استوى. والله على الجمال. كوباية كده ايه، كوباية حاجة ساقعة معاها وحبة بطاطس محمرين وطبق سلطة طحينة او طبق مخلل، وكلي كده وادعي لاختك نشوى دعوة حلوة ولك بالمثل. انا كده خلصت فيديو النهاردة. لو عجبكم ما تنسوش شير كتير ولايك كتير. بحبكم جدا. منشنوا اصدقائكم اللي بيحبوا الاكلات السهلة والسريعة والافكار الجديدة المجنونة. بحبكم جدا جدا. اشوفكم بكرة ان شاء الله في فيديو جديد ووصفة جديدة مع مطبخ نشوى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.